هاي يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده بنعمل توزيعات جميلة جدا جدا للعيد. بتوزعوها على الأطفال سواء في العيلة أو في الصلاة أو في أي حاجة. ممكن تحطي فيها بقى مكونات كتيرة جدا جدا من جوه. عايزة تحطي مثلا شوكولاتات، عايزة تحطي توفي، عايزة تحطي فلوس حتى، وتوزعيها بدل ما تعمليها أو تديهم الحاجة في ايديهم كده على طول. لأ، بتبقى أشيك بكتير جدا لما تعملي لها انتي حاجة كده بإيدك، بتبقى حلوة قوي. أنا هنا كنت هوزع في صلاة العيد وكمان على بعض الأطفال من الموجود في عيلتي. فجبت هنا كيس من المصاصات، كيس من التوفي المشكل خلاص. وكمان ده ميزته بقى ان هو بيبقى الوانه مبهجه جدا وطعمه الصراحه بيبقى لذيذ يعني. الاطفال كمان بتحبه جدا. وجبت كمان هنا علبه من الشوكولاته اللي هي بتبقى جواها عامله زي الجيرسي. هي بتبقى متغطيه بالشوكولاته ومن جواها جوز هند. برضو الحاجات دي بتبقى حلوه قوي. دي نفس الكلام، ولكن التانية الاولانيه بالفراوله، انما التانية دي شوكولاته في شوكولاته. تمام كده. وكمان كان عندي بلح اللي هو التمر من رمضان، برضو حطيت منه في التوزيعات اللي احنا هنعملها النهارده. تمام كده. دي كده الحاجات اللي انا هحطها في العلبه بتاعتي. وطبعا جبت الكوبايات دي من بتوع الورقيات، اللي هي الكوبايه اللي هي الوان يوز، عشان دي اللي هنعمل بيها الفكره بتاعتنا النهارده. اي شكل بقى، ده اللي انا لقيته وقتها لان انا كنت مزنوقه جدا في الوقت يعني. بقفلها كده وببدا ان انا اقص من فوق الطرف اللي هو المبروم من فوق ده بس. خلاص. والجزء اللي فوق ده هو ده اللي هيبقى التعليقه بتاعتنا، او اللي هيبقى الايد بتاعت البوكس الصغير اللي احنا هنعمله. خلاص كده. يبقى تاني، انا اول حاجه بجيب الكوبايه، بتنيها في ايدي كده، وما بقص لما باجي اقص الحته اللي هي يعني مبرومه من فوق دي، بحاول ان انا اطلعها دايره، ما افتحهاش. فاهمين قصدي؟ يعني بتبقى بالمنظر ده كده، عامله زي الغويشه. خلاص. هبدا ان انا بقى اوريكم ازاي انا ببدا ان انا احط بقى المكونات بتاعتي. طبعا انتي ممكن تقللي عن كده، ممكن تزودي، ممكن تعملي حاجات مختلفه خالص، ممكن تحطي فيها فلوس اصلا وتفايه وخلاص. انا هبدا ان انا هنا احط فيها مثلا الشوكولاته بتاعتي مع واحده توفي او اتنين، واحده مصاصه مع مثلا واحدتين من التمر او البلح اللي موجود. التوزيعات دي بتبقى جميله جدا جدا لما توزعيها مثلا على الاطفال في الصلاة. الاطفال فعلا بتفرح بيها جدا، وبتكون الحاجات لا يعني مميزة، وبتكوني انتي مميزة كده في وسط الاطفال، والاطفال تلمح حواليكي بتبقى جميلة جدا جدا بصراحة، بتبقى اجواءها حلوة قوي. ومنها بندخل السرور يعني على قلب الطفل. خلاص كده. اهو ده كده المكونات. بنبدأ ان احنا نحطها كده، بس اوريكم التفاصيل ازاي. تمام. وهنجيب مسدس الشمع، طبعا من اساسياته هو مسدس شمع او حته لزقه صغيره كده بنلزق بيها الفتحه من فوق. خلاص. تمام. هي بتبقى كده، بتبقى كده تمام قوي. وده بيبقى شكلها في الاخر، الطفل بياخدها ويمسكها بايده كده من فوق، بتبقى لذيذه جدا يعني. تمام. برضو تاني بنحط الايد، وبعد كده بعد ما نحط كل الحاجات جوه نحط الايد بتاعتها ونقفل بيه مسدس الشمع، ونقفل كويس جدا بحيث ان هي ما تتفتحش، والطفل ياخدها مثلا تبقى يعني مقفوله معاه كويس جدا، وهو بقى يفتحها بعد كده عادي. تمام. انا هنا بحاول اوضح الفكره وازاي تتعمل بالظبط، علشان هي في الاول بصراحه يعني اول كام واحده كانت صعبه شويه، ولكن بعد كده الواحد ايده بتاخد يعني. خلاص. هنا بنقفلها كويس بالشمع. بتبقى معانا عامله زي البوكس كده، وليه ايد من فوق حلوه قوي قوي يعني بصراحه، وبتبقى ما شاء الله ماسكه، لان السيليكون او الشمع اللي احنا بنحطه بيمسك الحاجه كويس قوي قوي يعني. التوزيعات دي شكلها شيك وفي افكار كتير جدا جدا، ولكن لو انت عايزه تعملي حاجه تكون سهله وموفره، وتعمليها انت واولادك في البيت، بحيث ان هي تبقى مشاركه وهم تخليهم يعملوا حاجات معاكي بايديهم، بتبقى الصراحه حلوه قوي، واجواء بتبقى جميله جميله جميله. وده كده العدد اللي احنا خلصناه كله، وده الفاينل لوك بتاعها. اتمنى تكون عجبتكم، واللي يقدر يعمل حاجه زي كده ولو تكون بسيطه جدا يعني اعملوها، بتفرحوا الناس وانتوا كمان بتفرحوا واطفالكم كمان بتفرح، وبتبقى بصراحة شيك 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 في التقديمات يعني. سواء لعيلتك او للناس مثلا الاطفال الصغيرين اللي موجودين في الشارع، او اي حاجة انت عايزة تديهم يعني مثلا منها حلويات، او تدي فلوس او حاجة، بتبقى في التوزيعات دي احسن ما تديها في الايد كده على طول.
وده الشكل النهائي بتاعنا، وده العدد اللي احنا عملناه. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، وكل سنة وانتم طيبين. ما تنسونيش في الاشتراك واللايك والكومنت حبايبي. مع السلامة.